والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وحل لكم ما وراء ذلك من تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين ما استمتعتم به من نباتون أجورهن فريقا ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من بغياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم وعزكم من بعد فانكحوهن بإذن أهلهن وآتون أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم أن تصبروا خيرا لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم السنن الذين من قبلكم ويتم عليكم الله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم ولا تعذب للرجال يطيب من انتصر والنساء يطيب من انتصر رسول الله وقوله ما كان من كل شيء عليما ولكن جعلنا الله يبين ترك ذلك للمتقين والذين عقدت لهم كتاب نصير الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم الصالحات كانت حافظات للغيب ما حفظ الله والذين تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله ذلك ومن أهلها إذا إسلام يغفر بينهما إن الله كان عليا كبيرا. وعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا من ذلك الإحسان بذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجارية والصالح والجنب السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يصلون ويحيون الناس بالكفر يكتمون ما آتاهم من قوله وأعرضوا عن الكافرين عذاب مهينا. والذين يكتمون أموالهم يا الناس ولا يؤمنون بغير الله ويعبدون إلا الله يكون الشيطان له قريبا فساء قرينا. وما منع الذين آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا ما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وله حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. فكيف أرسلنا من كل أمة شهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يوم يولد الذين كفروا وعصوا رسولا وتصوا بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى وتعلموا ما تقولون ولا تنقضوا من عابر السبيل حتى تغتسلوا إن كنتم مرضى أو على سفر وجاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم إن الله كان بكم غفورا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة فيضلون عن سبيل الله أعلم بأعدائكم وكفى بالله نصيرا. من الذين حافظون الكلمة مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع ولا نسمع وراعنا عليهم بألسنتهم وطعنا بالدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا وأقرب ولكن نعمهم الله وكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا معكم من قبل أن نحمسكم فمرتها على ذلك ولعنهم كما يلعن أصحاب السبت وكان من الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم ولله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظروا كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله وغير عنهم لم تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا الأنبياء والناس نصيرا. أم يحسدون على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل عمران الكتاب حكمة وآتينا ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفر جهنم سعيرا.
الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا عذاب الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة ونزل ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله عما يعلمكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا الطاغوت وتبتغوا أن يأمروا بالحديث الشيطان ويضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله بين الرسول غير المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة طالبت عنهم مصيبة مما قدمت أيديهم جاءوا يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرضوا وعظهم بالله أن يشركون بريئا وما أرسلنا من رسول إلا ليطيع بإذن الله ومن ظلم له جاءوا فاستغفروا الله فاستغفر لهم الرسول فلم الله رحيما فلا ربك العالمين حتى يحكمك بما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويصلي تسليما والغنم لكم عليهم الدنيا وصدفة الجنة بأجل وضعوا على قليل منهم والمبعض بين عدوهم إذا كان خيرا وأشد الخبيث بإذن الله لهم لكم أجر عظيم وله اختلاف مستقيما ومن يطع الله ورسوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فاذكروا ثباتا ويدلوا جميعا وإن كل من لم يسلم فإن أصابته مصيبة قال فأنعم الله عليه إذ لم أكن معه شهيدا ولن يشاء من الله لما قال لكم بينكم وبينهم مودة ذلك إن كنتم معه فأعطوا فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشركون الحياة بالله ويقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب ويرزقون فيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية قالوا أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفروا أيديهم أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق من شر كخشية الليل وشمس الشمس قالوا ربنا لما كتبت علينا القتال وأخرتنا إلى أجل قريب متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فضيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وتصيبوا حسنة قل هذه من عند الله وإن تصيبوا سيئة يقول هذه من عندك قل كل من عند الله فلا هؤلاء إن كنتم لا يتعلمون حديثا ما أصاب من حسنة من الله ما صدق من سيئة من رسول وصلنا بالله رسولا وكفى بالله شهيدا من يدع الرسول فقد أطاع الله وتولى إلى صراط فيها ويقول طاعة فإذا بلغوا عنه بين طائفة من غير الذي تقول الله ثم يريدون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لما يجدوا اختلافا كثيرا وإذا جاء أمر من الأمر فدعوا إلى الرسول إلى الرسول إلى الذين يعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرص المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها والله كان على كل شيء مقيتا إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة من أصدق من الله حديثا وما لكم بالمنافقين في يديكم الله الأصنام مما كسبوا وتريدون أن تحكم نظر الله وإن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا وتقولون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله
وإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسبت صدور من يقاتلكم ويقاتلكم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة يركسوا فيها وإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا إليكم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتم أولئك جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا وإن كان من قوم عدو لكم ومؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله فتحرير رقبة مؤمنة ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل من الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير الكفار والمجاهدين في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم عن القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين عن القاعدين أجرا عظيما درجات منه مغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا لم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها أولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يهتدون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنه وكان الله غفورا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد له رغما كثيرا وسعى ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا إلى صلاة الفجر ويفتنكم الذين كفروا من الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا فإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فاتقوا طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم وإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا فليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تقولون عن أسلحتكم وأمتع بكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر إن كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس ولا الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا صياد العدل الذي كان ينقص إن الله لا يحب من كان مختالا أثيما يستغفون من الناس ولا يستغفون من الله وهو معهم في بيتكم ما لا يرضى منكم وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عن الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنكم القيامة ثم يكون عليه وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسب على نفسه كان الله وليا حكيما ومن يصب خطيئة أو إثما ثم يرد به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوكم ما يضلون إلا أنفسهم وما يضلونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بالصدقة أو معروف والإصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق رسولا من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين والذي ما تولى نصله جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا يدعون من دون الله إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتغن آذان الأنعام ولآمرنهم فليفجرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله قد خسر خسرانا
فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم ويعدهم الشيطان الا غرورا اولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا والذين امنوا بالصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا وعد الله حقا ومن اصدق من الله قيلا ليس بامانيكم ولا اماني اهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا ومن احسن دينا ممن اسلم وجهه لله ومحسن واتبع مله ابراهيم حنيفا واتخذ الله ابراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الارض وكان الله بكل شيء محيطا ويستغفرونك بالنساء ولله يفتيكم فيهن ويتلى عليكم بالكتاب يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون ان تنكحوهن والمستضعفين من الرجال ان تقوموا بالكتاب بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا أو عراضا فأجرها خالفا مثلها بينهما صلاة الصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولا تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء فلو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذهب كالمعلقة وإن تصلوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن تفرقا يغني الله كل من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله وان تكفروا فان لله ما في السماوات وما في الارض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا ان يشاء يذهبكم ايها الناس ياتي باخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والاخره وكان الله سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم بالوالدين والأقربين إن يكن غنيا فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وأن تلووا وأن تعرضوا فإن الله تعالى ما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فنزل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذاب أليم الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم وإن كان لكم فتح من الله قالوا ولم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ولم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين والله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للمؤمنين على الكافرين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم فإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين تريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد له نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما